عزف على أوتار قثارة البحر كناجيين من يم الحب الواسع، نرتمي على ضفته، الشمس ثالثتنا والبحر يغمرنا بعطفه كما غيوم السماء. نعطو أصداف السعادة حبات الرمل، نكتب بأصابعنا ميثاقا للحب والوفاء. أمواجه العالية تتتالى كأنها في حفل صاخب، والملح يعجن خبزنا وفاء. الرمل يتدحرج كأنه در يخرج من بين أصابعنا، والسفن تنخر عباب الذكريات، إذ يهيج الموج يرمي سحره على جسدينا المنهكين في الغياب، يلبسنا طوقا من فضة الحياة، طهرا من ملح الوصال، ونغفو برقود المسافر بعد طول العناء.